الخلافة والمجد يا هارون. إننا لمحزونون على الخليفة الهادي، ولكننا مستبشرون بك. واعلم يا بني أن مجد الله عبء ثقيل لا يقدر على حمله إلا ذوو الفعال العظيمة الذين هم أهل له. الكل ينتظرك هنا لتحكم بالعدل والمساواة بما يرضي الله ورسوله وعباده الصالحين. أستأذنك يا أمير المؤمنين أن تسمح لي ولسادة القوم أن نبايعك على الخلافة وعلى الولاء والطاعة، مبتدئا بنفسي. أنا إسماعيل بن يحيى الهاشمي أبايع هارون الرشيد أميرا للمؤمنين. أصبحت